أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في الخطبة الماضية ذكرت لكم تفاصيل دخول النبي صلى الله عليه وسلم مكة، واليوم سأتناول تفاصيل أخرى. فقد كتب ابن إسحاق أن أبا سفيان حين عاد بعد أن شاهد جيوش الله التي مرت به، كان المسلمون قد وصلوا إلى ذي طوى، وهو واد في مكة على مسافة نصف ميل من المسجد الحرام. بدأ الصحابة ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم هناك حتى اجتمعوا جميعا، وجاء النبي صلى الله عليه وسلم مع فرقته الخضراء. وكتب ابن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان على ناقته القصواء بين سيدنا أبي بكر وسيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنهما. ويقول سيدنا عبد الله بن مغفل رضي الله عنه: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة على ناقته وهو يقرأ سورة الفتح، وهذا في البخاري. وروى أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حين دخل مكة المكرمة جاء الناس لزيارته، وكان رأسه من شدة تواضعه يلمس الرحل وهو مقدمة المقعد الذي يجلس عليه. حين دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة كان قد وضع على رأسه عمامة سوداء، وكان لون روائه ورايته أيضا أسود. وفي بعض الروايات أن اللواء الأصغر كان أبيض اللون. وقف النبي صلى الله عليه وسلم في ذي طوى بين الناس، وعندما رأى الفتح وكثرة المسلمين كانت لحيته المباركة من شدة التواضع تلامس الرحل أو تكاد تلامسه، فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم إن العيش عيش الآخرة. ومن عدله صلى الله عليه وسلم وتواضعه أنه أردف خلفه ابن عتيقه زيد بن الحارثة أسامة، مع أن زعماء قريش وأبناء بني هاشم أيضا كانوا هناك. لقد دخل صلى الله عليه وسلم مكة في 20 من رمضان المبارك، وكانت الشمس قد ارتفعت قليلا. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: العلو الذي يوهب لعباد الله الخواص يتصبغ بصبغة التواضع، أما علو الشيطان فيكون ناجما عن الاستكبار. عندما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة
خفض رأسه وسجد كما كان يركع ويسجد أيام المصائب والمصاعب، حين كان صلى الله عليه وسلم يصاب في مكة نفسها بأنواع العداء ويؤذى إيذاء شديدا. فحين فكر صلى الله عليه وسلم في كيفية خروجه من هناك وكيفية عودته، أفعم قلبه بعواطف الشكر لله سبحانه وتعالى فسجد. أين أقام النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفتح؟ قد ورد عن ذلك أنه صلى الله عليه وسلم سئل عند اقترابه من مكة أين سيقيم؟ فقال: هل ترك لنا عقيل بيتا في مكة؟ كان عقيل بن أبي طالب أسلم قبيل صلح الحديبية، ويقال أنه كان قد باع جميع العقارات قبل ذلك. ثم قال صلى الله عليه وسلم: سأقيم في خيف بني كنانة، حيث كان قريش تحالفوا في الكفر، فأمر جميع الصحابة أن يجتمعوا هناك. عن جابر رضي الله عنه قال: كنت ممن لزم رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك اليوم، فدخلت معه يوم الفتح، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيوت مكة وقف عليها فحمد الله سبحانه وتعالى وأثنى عليه، ونظر إلى موضع قبته فقال: هذا منزلنا يا جابر، حيث تقاسمت قريش علينا في كفرها. قال جابر: فذكرت حديثا كنت سمعته منه صلى الله عليه وسلم قبل ذلك بالمدينة: منزلنا إذا فتح الله تعالى علينا مكة في خيف بني كنانة، حيث تقاسموا في الكفر، على أنهم لن يناكحوا بني هاشم ولن يبايعوهم ولن يجيروهم، ثم أجبروهم على العيش محصورين في شعب أبي طالب. يقول العلماء إن النبي صلى الله عليه وسلم ربما قرر القيام هناك لإظهار الشكر لله سبحانه وتعالى، إذ قد ورد في بعض الروايات أنه قيل لحضرته صلى الله عليه وسلم أن يقيم في مكة في بيت آخر، فرفض قائلا: إني لن أدخل بيت الآخرين. فنصب أبو رافع خيمة له في حجون، وكانت ترافقه من الزوجات السيدة أم سلمة والسيدة ميمونة. ولأداء كل صلاة كان صلى الله عليه وسلم يأتي من حجون إلى المسجد الحرام. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه مستبدا من شتى كتب التاريخ: حين دخل الرسول صلى الله عليه وسلم مكة وسأله الناس: هل ستقيم في بيتك؟ فقال: هل ترك لنا عقيل بيتا؟ وكان يقصد أن أقاربه قد باعوا كل عقار له بعد هجرته وأكلوه، وليس لي أي مسكن في مكة. ثم قال لهم: إنه سينزل في خيف بني كنانة، وكان مكانا مفتوحا، حيث تعاهدت قريش وكنانة وأقسموا أنه ما لم يسلم بنو هاشم وبنو عبد المطلب محمدا رسول الله إليهم ولم يتخلوا عنه فلن يناكحوهم ولن يبايعوهم. فلجأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمه أبو طالب وجميع أتباعه بعد هذا الحلف إلى شعب أبي طالب، ونجاهم الله سبحانه وتعالى بعد معاناة شديدة استمرت 3 سنوات. كم كان اختيار النبي صلى الله عليه وسلم هذا المكان لطيفا، إذ كان أهل مكة قد أقسموا في هذا المكان
أنهم لن يصالحوا قبيلته صلى الله عليه وسلم ما لم يسلموه لهم. واليوم نزل النبي صلى الله عليه وسلم في نفس المكان، وكأنه قال لهم: ها قد أتيت إلى مكان كنتم تطلبونني فيه، فهل تقدرون اليوم أن تجعلوني عرضة لمظالمكم؟ فالمكان الذي كنتم تريدونني ذليلا مهانا وتمنيتم أن يسلمني قومي لكم في هذا المكان، ها قد جئت إليه بحيث ليس معي قومي فحسب، بل العرب كلهم يرافقونني، ولم يسلمني قومي لكم بل سلموكم لي. ومن قدر الله سبحانه وتعالى أن ذلك اليوم أيضا كان يوم الاثنين، نفس اليوم الذي خرج فيه النبي صلى الله عليه وسلم من غار ثور برفقة أبي بكر رضي الله عنه فقط، وانطلق مهاجرا إلى المدينة. وفي نفس اليوم كان قد ألقى نظرة على مكة من جبل ثور وقال: يا مكة، والله إنك لأحب بلاد الله لي، لكن سكانك لا يسمحون لي بالبقاء هنا. تقول أم هانئ ابنة أبي طالب: لما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بأعلى مكة فر إلي رجلان من أحمائي من بني مخزوم، فدخل علي أخي علي فقال: والله لأقتلنهما، فأغلقت عليهما باب بيتي. ثم جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بأعلى مكة، فوجدته يغتسل من جفنة فيها لأثر العجين، وفاطمة ابنته تستره بثوب. بعد الغسل ارتدى ثيابه ثم صلى 8 ركعات من الضحى، ثم انصرف إلي فقال: مرحبا وأهلا يا أم هانئ، ما جاء بك؟ فأخبرته خبر الرجلين وخبر علي، فقال: قد أجرنا من أجرت وأمنا من أمنت، فلا يقتلهما، أي لن يقتلهما علي. وكان الرجلان من أحماء أم هانئ هم الحارث بن هشام وعبد الله بن ربيعة. وفي البخاري رواية أن عبد الرحمن بن أبي ليلى يقول: ما حدثنا أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى غير أم هانئ، أي هذه رواية أم هانئ فقط، أنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي الضحى، ولم يعثر على شاهد آخر. فإنها قالت إن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فاغتسل وصلى 8 ركعات، فلم أر صلاة قط أخف منها غير أنه يتم الركوع والسجود. أبدى العلماء آراء مختلفة حول 8 ركعات أداها الرسول صلى الله عليه وسلم، وما هي طبيعة هذه الصلاة. قال بعضهم إنها كانت صلاة الضحى أو صلاة الإشراق، فمن العلماء من سمى هذه الصلاة بالإشراق، ومنهم من قال إنها صلاة الضحى، وبعضهم قالوا إنها كانت صلاة الفتح التي تصلى شكرا بعد فتح مدينة أو قلعة أو غيرها. وبناء على هذه السنة بدأ أمراء الإسلام فيما بعد بأداء 8 ركعات بعد الفتوح. هناك رأي آخر يقول إنه في ليلة فتح مكة كانت ثمة أمور بالغة الأهمية فشغلت الرسول صلى الله عليه وسلم
لدرجة أنه لم يجد وقتا لأداء صلاة التهجد فأداها صباحا. وربما لهذا السبب هناك مسألة فقهية: إذا فاتت صلاة التهجد لسبب فينبغي أداء صلاة 8 ركعات بعد طلوع الشمس. قال حضرة المصلح الموعودي رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا لم تستطع أداء التهجد يوما فصل الضحى بدلا منها. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي النوافل وقت الضحى إذا لم يتمكن من أداء صلاة التهجد. وكتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في رسالة إلى أمير عباس علي اللوديانوي: قد كتب هذا العبد الحقير من قبل أن عليكم أن تواظبوا على ترديد كل الأوراد التي تقومون بها عموما، فقد اجتنبوا الطرق التي فيها أي شائبة من الشرك أو البدعة. لم تثبت مداومة رسول الله صلى الله عليه وسلم على صلاة الضحى، غير أن الثابت أنه صلاها إذا فاتته صلاة التهجد أو بعد عودته من السفر. إن السعي في التعبد والارتماء على عتبة باب الله الكريم على الدوام هي السنة بعينها، أي أن السعي المستمر للعبادة والبقاء على باب الله تعالى هي السنة النبوية الحقيقية. أما دخول النبي صلى الله عليه وسلم المسجد الحرام والطواف بالكعبة فقد ورد أنه أقام في خيمته جزءا من النهار، ثم طلب ناقته القصواء فأتي بها إلى مدخل خيمته، فنهض ليأخذ سلاحه ويلبس خوذته على رأسه، والصحابة يحفون به في حلقة، فركب صلى الله عليه وسلم ناقته، وكانت هناك صفوف من الخيول تمتد من الخندمة إلى الحجون، فمر بهم النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر رضي الله عنه يحدثه. وروى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة من جهة جبل كداء يوم الفتح رأى نساء يضربن وجوه الخيول بخمرهن ليردوها إلى الخلف، فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم ونظر إلى أبي بكر رضي الله عنه وقال: يا أبا بكر، كيف قال حسان؟ أي ماذا قال من الشعر فيهن؟ فأنشده أبو بكر رضي الله عنه: عدمت بنيتي إن لم تروها، تثير النقع موعدها كداء، ينازعن الأعنة مصحبات، يلطمهن بالخمر النساء. هكذا رأى ابن عمر رضي الله عنهما مشهد الخيول والنساء يوم الفتح على صعيد الواقع. وعن ابن عمر وابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه لما دخل مكة المكرمة يوم الفتح كان حول الكعبة 360 صنما مرصصة بالرصاص، وكان هبل أعظمها وهو وجاه الكعبة. أما إساف ونائلة فكان حيث ينحرون ويذبحون الذبائح، وكان بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم القوس وهو آخذ بسيتها، فكلما مر بصنم جعل يطعن بها في عينه ويقول: جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، أي لقد أتى الحق وفر الباطل والباطل فار لا محالة. وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم الكعبة المشرفة فرآها وتقدم على راحلته فاستلم الركن بعصاه وكبر، فكبر المسلمون لتكبيره، فرجعوا التكبير حتى ارتجت مكة تكبيرا، حتى جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير إليهم: اسكتوا والمشركون فوق الجبال ينظرون.
ثم طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيت الله على راحلته، محمد بن مسلمة آخذ بزمامها. وبعد أن أكمل النبي صلى الله عليه وسلم الطواف نزل من راحلته. وعن ابن عمر رضي الله عنه أننا لم نجد مكانا في المسجد لننيخ فيه ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزل صلى الله عليه وسلم على أكف الناس، أي قدم الصحابة أيديهم، فنزل النبي صلى الله عليه وسلم واضعا قدميه على أيديهم، وأخرجت الناقة من هناك. جاء معمر بن عبد الله وأخذ الناقة إلى الوادي. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوم الفتح وهو في بطحاء مكة أن يدخل الكعبة ويمحو كل صورة فيها، ولم يدخل النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة حتى محيت جميع الصور التي فيها. فأخرجت من الكعبة صور إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام التي جعلوا فيها الأزلام في أيديهما كأنهما يستقسمان بها ويتفاءلان بها، أي كانوا قد صنعوا لهما مثل هذه الصور أو التماثيل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عندما رأى هذه الصور: قاتل الله عبدة الأوثان هؤلاء، لقد علموا أن إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام لم يستقسما بالأزلام قط. هذه السهام التي في أيديهما قصة باطلة، إنهما لم يفعلا ذلك قط. ثم انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مقام إبراهيم وهو لابس درعا، فصلى ركعتين هناك، ثم انصرف إلى بئر زمزم، فنزع له العباس بن عبد المطلب ويقال أبو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب دلوا من الماء، فشرب منه وتوضأ. وابتدر الصحابة يتلقون ماء وضوئه صلى الله عليه وسلم ويصبونه على وجوههم، والمشركون ينظرون إليهم ويتعجبون ويقولون: ما رأينا ملكا قط أعظم من هذا ولا سمعنا به. بعد فتح مكة أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصنم هبل فأسقط، والنبي صلى الله عليه وسلم واقف عنده. فقال الزبير بن العوام رضي الله عنه لأبي سفيان: يا أبا سفيان، قد كسر هبل، أما إنك قد كنت منه يوم أحد في غرور حين تزعم أنه أنعم. فقال أبو سفيان: دع عنك هذا يا ابن العوام، فقد أرى لو كان مع إله محمد صلى الله عليه وسلم غيره لكان غير ما كان. ثم جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم ناحية من الكعبة والناس حوله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح جالسا وأبو بكر قائم على رأسه صلى الله عليه وسلم يحرسه شاهرا سيفه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح على ناقة لأسامة بن زيد، ثم دعا عثمان بن طلحة فقال: ائتني بالمفتاح، فذهب إلى أمه فأبت أن تعطيه، فقال: والله لتعطينه أو ليخرجن هذا السيف من صلبي، أي سوف يقسون علي وعليك أيضا، وسوف تسلمين المفتاح في النهاية. قال: فأعطته إياه، فجاء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فدفعه إليه ففتح الباب، ودخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت ومعه أسامة بن زيد وبلال بن رباح وعثمان بن طلحة صاحب المفتاح، فأغلق صلى الله عليه وسلم باب الكعبة وراءه وأطال المكوث داخلها، وصلى هناك ركعتين ثم خرج صلى الله عليه وسلم. يقول ابن عمر: وكنت واقفا خارج الباب، وعندما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلت الكعبة فورا، وسألت بلالا: ما صنع النبي صلى الله عليه وسلم هنا حين دخل؟ قال بلال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم عمودا عن يساره وعمودا عن يمينه وثلاثة أعمدة وراءه،
وكان البيت يومئذ على 6 أعمدة وصلى بين الأعمدة هكذا. وفي رواية جعل عمودين مقدمين عن يساره وعمودا عن يمينه و3 أعمدة وراءه، وكان البيت يومئذ على 6 أعمدة، ثم صلى ركعتين. وهذه رواية صحيح مسلم. وقال حضرة المصلح الموعود: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة وأبو بكر رضي الله عنه آخذ بركاب ناقته، ويكلم النبي صلى الله عليه وسلم ويتلو أيضا سورة الفتح التي فيها نبأ فتح مكة. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم الكعبة المشرفة رأسا وهو على ناقته، وطاف بالبيت 7، وكان بيده قضيب. طاف صلى الله عليه وسلم حول الكعبة التي بناها إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام من أجل عبادة الله الواحد الأحد، والتي حولها فيما بعد أولادهما الذين ضلوا بؤرة للأصنام. طاف الرسول صلى الله عليه وسلم بالبيت، وكان يضرب بعصاه صنما تلو الصنم من تلك التي بلغ عددها 360 صنما، وهو يتلو قول الله تعالى: جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، وهي آية في سورة بني إسرائيل أو الإسراء التي نزلت قبل هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. وكان في هذه الآية نبأ خروجه صلى الله عليه وسلم من مكة ثم دخوله إليها ثانية. وقد أجمع الكتاب الغربيون أنفسهم على أن هذه السورة نزلت قبل الهجرة. لقد ورد في هذه السورة قول الله تعالى: وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أي قل يا رب اجعل دخولي في هذه البلدة مكة مباركا، أي اكتب لي النصر والغلبة بعد الهجرة، واجعل خروجي منها مباركا، أي اجعل هجرتي منها مباركة، وآتني الغلبة وهيئ لي أسباب النصر من عندك. وقل أيضا قد جاء الحق وهرب الباطل، أي الشرك، والباطل مقدر له الهروب حتما. إن الكلمات عاجزة عن وصف كيف هز تحقق هذه النبوءة حرفيا. وتلاوة أبي بكر رضي الله عنه هذه الآيات مشاعر المسلمين والكفار عندها. باختصار، في ذلك اليوم صار مقام إبراهيم مرة أخرى مخصوصا بعبادة الله الواحد الذي لا شريك له، وحطمت الأصنام للأبد. عندما ضرب النبي صلى الله عليه وسلم صنما يسمى هبل بعصاه سقط. نظر الزبير بن العوام مبتسما إلى أبي سفيان وقال: هل تذكر يوم أحد الذي وقف فيه المسلمين مكلومين منهكين في جانب، وهتفت في غرور: أعلو هبل أعلو هبل، وأن هبل هو الذي جعلكم تنتصرون على المسلمين يوم أحد، واليوم ترون قطع هبل ملقاة أمامكم. قال أبو سفيان: يا زبير، دع هذه الأحاديث جانبا، اليوم نرى بوضوح أنه لو كان هناك إله غير الله، إله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لما حدث ما نراه اليوم بهذا الشكل أبدا. ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم بشطب الصور التي كانت داخل الكعبة، ومنها صورة إبراهيم عليه الصلاة والسلام وغيرها، وصلى ركعتين داخل الكعبة شكرا لله تعالى على تحقيق وعوده، ثم خرج وصلى ركعتين أخريين في الخارج. وقد عين رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه لمحو الصور في الكعبة، فلم يمحو عمر صورة إبراهيم عليه السلام ظنا منه أننا أيضا نؤمن بإبراهيم نبيا. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الصورة باقية قال: يا عمر، ما هذا الذي فعلت؟ ألم يقل الله تعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. فأزيلت هذه الصورة أيضا بأمره صلى الله عليه وسلم. وكانت قلوب المسلمين تمتلئ بالإيمان في ذلك اليوم عند رؤية آيات الله تعالى،
وكان يقينهم بعظمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يزداد، لدرجة أنه لما طلب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الماء من بئر زمزم التي فجرها الله تعالى كآية لإسماعيل ابن إبراهيم، وشرب منها بعض الماء وتوضأ بالماء الباقي، لم تقع قطرة واحدة من جسده على الأرض، إذ كان المسلمون يلتقطونها فورا ويمسحون بها أجسادهم تبركا، وكان المشركون يقولون: لم نر في الدنيا ملكا يحبه قومه مثل هذا الحب. يقول المسيح الموعود عليه السلام: تذكروا بقلوب واعية أنه كما أن الحجر الأسود موضوع في بيت الله، كذلك القلب موضوع في الصدر. يضرب حضرته عليه السلام مثل الحجر الأسود بالقلب الذي في صدرنا. لقد جاء على بيت الله زمان وضع فيه الكفار الأصنام، وكان من الممكن أن لا يأتي ذلك الزمان على بيت الله، ولكن الله تعالى سمح بذلك ليكون نظيرا ومثالا للناس. إن قلب الإنسان أيضا يشبه الحجر الأسود، وصدره يشبه بيت الله، وإن أفكار ما سوى الله هي بمنزلة الأصنام الموضوعة في الكعبة. وقد كسرت أصنام مكة حين ذهب إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم مع 10,000 قدوسي وتم فتحها. لقد سمي هؤلاء 10,000 صحابي ملائكة في الكتب السابقة، والحق أن شأنهم كان كشأن الملائكة تماما. إن القوى البشرية أيضا بمنزلة الملائكة من وجه، إذ ورد في صفتهم أنهم يفعلون ما يؤمرون. كذلك فمن خاصية القوى البشرية أنها تفعل ما تؤمر، وإن جميع القوى والجوارح البشرية تابعة لأوامر الإنسان، فلا بد لإلحاق الهزيمة بأصنام ما سوى الله تعالى، وللقضاء عليها من شن هجوم مماثل عليها. والجند الذي يشن هذا الهجوم إنما يعد بتزكية النفس، ولا يكتب النصر إلا لمن يقوم بتزكية نفسه. فقد قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها. وورد في الحديث الشريف أنه إذا صلح القلب صلح الجسد كله، وما أصدقه من قول، فإن العين والأذن والرجل واللسان وغيرها من الأعضاء والجوارح كلها تعمل بأوامر القلب، حيث تخطر بالقلب فكرة عن أمر ما، فلا يلبث العضو المتعلق به أن ينفذها. ففي هذه العبارة ضرب المسيح الموعود عليه السلام مثالا، وقال: عليكم أن تزيلوا الأوثان من قلوبكم أيضا، عندها يمكن أن تكونوا مؤمنين صادقين. في هذا المقام ألقى النبي صلى الله عليه وسلم خطابا أيضا، فقد روي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة: لا هجرة ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. وقال يوم فتح مكة: إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي، ولم يحل لي إلا ساعة من نهار، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لا يعضد شوكه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها، ولا يختلى خلاه. فقال العباس: يا رسول الله، إلا الإذخر فإنه لقينهم ولبيوتهم. قال: إلا الإذخر. قال أبو هريرة رضي الله عنه: لما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وسلم مكة، قام في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الله حبس عن مكة الفيل وسلط عليها رسوله والمؤمنين، فإنها لا تحل لأحد كان قبلي، وإنها أحلت لي ساعة من نهار،
وإنها لا تحل لأحد بعدي، فلا ينفر صيدها ولا يختلى شوكها ولا تحل ساقطتها إلا لمنشد، ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين، إما أن يفدى وإما أن يقيد. فقال العباس: إلا الإذخر فإنا نجعله لقبورنا وبيوتنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إلا الإذخر. فقام أبو شاه رجل من أهل اليمن فقال: اكتبوا لي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اكتبوا لأبي شاه. قلت للأوزاعي: ما قوله؟ ما قوله اكتبوا لي يا رسول الله؟ قال: هذه الخطبة التي سمعها من رسول الله صلى الله عليه وسلم فكتبها له. وقد ورد في السيرة النبوية لابن هشام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على باب الكعبة فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ألا كل مأثورة أو دم أو مال يدعى فهو تحت قدمي هاتين إلا سدانة البيت وسقاية الحاج. ألا وقتيل الخطأ شبه العمد بالصوت والعصا، ففيه الدية مغلظة 100 من الإبل. يا معشر قريش، إن الله قد أذهب عنكم نخوة الجاهلية وتعظمها بالآباء. الناس من آدم وآدم من تراب. ثم تلا هذه الآية: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الآية كلها. ثم قال: يا معشر قريش، ما ترون أني فاعل فيكم؟ قالوا: وما كانوا قد أسلموا إلى ذلك الحين. خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أقول كما قال يوسف: لا تثريب عليكم اليوم، اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. قال: فخرجوا كأنما نشروا من القبور فدخلوا في الإسلام. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في بيان هذا العفو كما يلي: لما فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأمور وأحضر إليه أهل مكة، قال: يا أهل مكة، لقد رأيتم كيف تحققت كلمات الله تعالى حرفيا، فأخبروني الآن
ماذا عسى أن يكون جزاؤكم على تلك الشرور والمظالم التي ارتكبتموها ضد عباد الله الضعفاء الذين كانوا يعبدون الله الواحد؟ فقال أهل مكة: إننا نرجو منك المعاملة نفسها التي عامل بها يوسف إخوته. كان من قدر الله أن خرجت من لسان أهل مكة الكلمات نفسها التي تنبأ بها الله تعالى في سورة يوسف من قبل، وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم قبل فتح مكة ب10 سنين أنك ستعامل أهل مكة المعاملة نفسها التي عامل بها يوسف إخوته. فلما تأكد من لسان أهل مكة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مثيلا ليوسف، وأن الله تعالى قد رزقه الفتح على إخوته كما رزقه يوسف من قبل، أعلن النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: تالله لا تثريب عليكم اليوم، ووالله لن تعذبوا اليوم بأي نوع من العذاب، ولن تلاموا على أي نوع من اللوم. يقول المسيح الموعود عليه السلام: عندما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة عرض عليه الكفار جميعا كأسرى، فأقروا بلسانهم بأننا نستحق القتل بسبب جرائمنا ونسلم أنفسنا إلى رحمتك، فعفى النبي صلى الله عليه وسلم عنهم جميعا دون أن يضع العفو شرط الإسلام، غير أنهم أسلموا طوعا بمشاهدة أخلاقه الكريمة. يقول المسيح الموعود عليه السلام في مكان آخر: إن كمال قوة خلق النبي صلى الله عليه وسلم إنما يدرك عند إلقاء النظر على أوضاع عصره. إن ألوان الأذى الذي صبه المعارضون عليه وعلى أتباعه ثم معاملته بالحسنى لهم مع امتلاكه كل القدرة والسلطة عليهم له دليل بين على علو شأنه صلى الله عليه وسلم. هل من نوع إيذاء لم يصبه أبو جهل وزملاؤه على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى خدامه المخلصين؟ لقد ربطوا المسلمات البريئات بجملين وساقوهما إلى جهتين متعاكستين فصرنا قطعتين لجريمة واحدة، أنهن آمن بأن لا إله إلا الله، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم صبر على ذلك، ثم لما فتحت مكة عفى عنهم قائلا: لا تثريب عليكم اليوم. ما أعظمه من كمال خلقي لم يوجد له مثيل في أي نبي آخر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ثم يقول حضرته عليه السلام: كان النبي صلى الله عليه وسلم قادرا على أن يذبح جميع أولئك الذين أذوه في مكة يوم فتحها، ولكنه قال رحمة بهم: لا تثريب عليكم اليوم، وما إن عفى عنهم حتى أسلموا جميعا. هل توجد مثل هذه الأخلاق الفاضلة في أي نبي آخر؟ كلا، لقد آذوه صلى الله عليه وسلم بوجه خاص، وكذلك أقاربه وأصحابه إيذاء لا يغتفر، ولكنه عفى عنهم فور مقدرته عليهم، مع أنه لو عاقبهم لكان حقا وعدلا، ولكنه أبدى نموذج العفو واللطف. وهذه هي الأمور التي أثرت في الصحابة إضافة إلى المعجزات، ولذلك صار النبي صلى الله عليه وسلم محمدا اسما على مسمى، فكان يحمد في الأرض ويحمد في السماء، فكان محمدا في السماء أيضا، وقد ذكر الله تعالى اسمه هذا أمام العالم كنموذج، فما لم يتحلى الإنسان بمثل هذه الأخلاق لا يستفيد شيئا، وليس بوسع الإنسان أن ينشئ في نفسه حب الله كاملا ما لم يتخذ أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم
وسلوكه هاديا ومرشدا له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وسأتناول بقية الأحداث لاحقا إن شاء الله. أما الآن فأريد أن أذكر متوفاتين اثنتين وسأصلي عليهما صلاة الغائب. الأولى هي السيدة لبنى أحمد، زوجة المرحوم سيد مولود أحمد، توفيت في الأيام الماضية عن عمر يناهز 71 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت بفضل الله تعالى منضمة إلى نظام الوصية، لم تخدم على المستوى المركزي ولكنها وفقت للخدمة في لجنة إماء الله في فرع الجماعة التي كانت تقيم فيها وفي دائرتها. تزوجت من سيد مولود أحمد الذي كان ابن السيدة آمة الحكيم بيغم والسيد داود مظفر شاه. أعلن حضرة الخليفة الثالث رحمه الله تعالى عن نكاحهما، وبما أن خطبة النكاح تحتوي على بعض النصائح أيضا وهي مفيدة للعلاقات الزوجية اليوم أيضا، لذلك سأقرأ بعض هذه الكلمات التي قالها حضرة الخليفة الثالث رحمه الله. قال حضرته: العلاقات الزوجية تشبه تطعيم الشجرة التي تحتاج إلى عناية فائقة في البداية، ووفقا لهداية القرآن الكريم يجب ربط هذا التطعيم بخيوط القول السديد حتى يتم الحفاظ عليه، وهذه المسؤولية لا تقع فقط على الزوج والزوجة بل على عائلتهما ومن حولهما، بل وعلى أصدقائهما أيضا، لأن كثيرا من الفساد ينشأ نتيجة سوء الظن أو النميمة أو عدم الصبر أو الغضب، والقول السديد خيط قوي جدا لمنع ذلك. ثم قال رحمه الله: أدعو الله تعالى أن يجعل النكاح الذي أعلن عنه الآن مباركا جدا لكلا العائلتين، ومباركا للجماعة أيضا، ومباركا للبشرية أيضا، وأن تنشأ منه ذرية خادمة للدين. ويمكنني القول عن السيدة لبنى لأنها كانت قريبة لي أنها سعت للوفاء بهذه الكلمات لحضرة الخليفة الثالث بخصوص الاهتمام بعلاقاتها القرابة والاعتناء بها. ثم قال رحمه الله أيضا: اليوم أعقد زواج سيد مولود أحمد الذي هو ابن أختي الصغرى أمة الحكيم، سيد داود مظفر شاه. أما الفتاة فهي ابنة الدكتور السيد غلام مجتبى، ولأن الدكتور كان طبيبا واقفا للحياة وخدم في أفريقيا في البداية، لما تم الإعلان عن مشروع نصرة جهان فكان من الأطباء الواقفين الأوائل. ذكره حضرة الخليفة الثالث قائلا: إن الدكتور من أولئك الأطباء الأوائل الذين عملوا كأطباء واقفين في غرب أفريقيا. استجاب الله تعالى لدعواته ووضع الشفاء في علاجه الذي كان يقوم به، وعمل كجراح ناجح جدا في غانا، ثم عمل بعد ذلك في نيجيريا أيضا. السيد سعود أحمد ابن سيدة لبنى، وهو واقف الحياة ويعمل حاليا كمدير في مستشفى فضل عمر في ربوة، يذكر بعض الأمور المتعلقة بوالدته فيقول: عندما سافر جدي إلى أوسوكورو في غانا في إطار مشروع نصرة جهان، ذهبت معه العائلة كلها بمن فيهم والدتي السيدة لبنى، لأنها كانت صغيرة وقت ذاك، أي يذكر ما كان قبل زواج السيدة لبنى. في ذلك الوقت لم يكن هناك أثاث وأجهزة طبية، فكانت تقطع بعض الضمادات وتعطيها لوالدها، ولم تكن هناك كهرباء، فكان الدكتور يجري العمليات في ضوء المصباح اليدوي، وكانت السيدة لبنى أيضا تقف هناك حاملة المصباح اليدوي ليتمكن والدها الدكتور من إجراء العمليات في ضوءه. ثم يقول: كانت محبة وودودة جدا، تنسى آلامها وتخدم الآخرين، أدت حقوق زوجها ووالديها وحماتها وحميها بصورة ممتازة. سقطت من الدرج في عام 1986 وبالتالي كانت تعاني من آلام في الظهر، ثم أصيبت بالسرطان بعد ذلك، وكانت مصابة بالسكري.
لكنها لم تشكو من آلامها أبدا، بل كانت تتحمل مرضها بصبر عظيم، وتتحرك وتمشي كما لو كانت في صحة جيدة. كانت تعلم أطفالها وأحفادها الأدعية، وتعتني بشكل خاص بحفيدها وحفيدتها اللذين كانا يعيشان معها يوميا. ضعف بصرها أيضا، وعندما لم تعد قادرة على تلاوة القرآن الكريم أصبحت تستمع إلى التلاوة عبر الإنترنت. كانت تحضر اجتماعات لجنة إماء الله بانتظام. قال لها أحدهم مرة: أنت مريضة، لماذا تأتين الاجتماع؟ فقالت: كيف يمكن لي أن أمتنع من الذهاب إذا كان هناك اجتماع؟ لأنه يتعلق بنظام الجماعة فيجب أن ألتزم به. كان لديها حرص كبير على الالتزام بالجماعة. وبما أنها كانت زوجة أخي زوجتي، فقد لاحظت بنفسي أنها كانت بسيطة الطباع وتعيش في جميع أنواع الظروف وتكيف نفسها معها. حافظت على علاقتها بعائلة زوجها بشكل جيد، وأدت حقها بصورة ممتازة. غفر الله لها ورحمها. تركت خلفها ابنة وابنا، ابنها واقف الحياة كما ذكرت. أدعو الله أن يوفقهما لاتباع الخطوات الصالحة لوالديهما، آمين. الجنازة الثانية هي للسيدة ناز مون بيبي زبير، زوجة محمد شفيع زبير من ألمانيا، التي وافتها المنية في الأيام الماضية. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت أصلا من موريشيوس. دخلت الأحمدية عائلتها من خلال جدها محمد حنيف سدهن. تركت خلفها ابنا وبنتا. ابنها هو أطهر زبير الذي يشغل منصب رئيس مجلس إدارة الإنسانية أولا في ألمانيا. يكتب السيد أطهر زبير: كانت والدتي مثالا للإيمان الراسخ والتواضع العميق. يمكنني أن أقول بكل يقين من الطريقة التي ربتني بها والأمور التي علمتنا إياها أن إيمانها كان قويا جدا. لم أسمعها أبدا تشكو أو تتذمر من أي نوع. لقد وفقت للبقاء معها، خصوصا لما مرضت مرضا شديدا، وكلما استعادت وعيها كانت تسأل عن صلواتها، لأنها كانت ملتزمة جدا بالصلوات. كانت تملك صبرا وتحملا لا حدود لهما، وظلت راضية بقضاء الله تعالى. ثم يقول: كانت تساعد الناس وتعينهم كثيرا وتحفظ أسرارهم جيدا. فهناك واقعة بهذا الخصوص، أنه كانت هناك مشكلة بين زوج وزوجة، فقالت لي أن أسأل الزوج عما فعل وعما قالته زوجته. فلما سألتها عن الأمر قالت: لقد أخبرتني زوجته بهذه الأمور معتمدة علي، فلنخبرك بها. أما إذا أرادت هي أن تخبرك فستخبرك بنفسها، فما عليك إلا أن تحاول أن يتم الصلح بينهما ولا تسألهما شيئا. كانت لها علاقة عميقة جدا بالخلافة، وكانت تستمع إلى الخطب بعناية فائقة، بل كتب حفيدها أنها كانت تستمع إليها 2 أو 3 مرات، وتقول: لا أفهمها جيدا في المرة الأولى، وإذا لم أستمع جيدا فلا أستفيد بها. كانت لها علاقة راسخة جدا مع الله تعالى، وكانت صاحبة رؤى صادقة، ولها عدة رؤى تحققت. في أيام مرضها الأخير يكتب السيد أطهر زبير أنها قالت له في هذه الأيام: أليس لدي سرطان؟ وعندما أجري لها فحص CT تبين أنها مصابة فعلا بسرطان المثانة. فسئلت: كيف عرفت؟ فقالت: أخبرني الله تعالى. جاءت في رؤياي إحدى قريبات المتوفيات وقالت: ربما لن يخبرك ابنك حرصا منه أن لا تقلقي، لكنني أخبرك أن لديك سرطان. فهكذا أخبرها الله تعالى بمرضها مسبقا. زوجتا ابنها ألمانيتان، وقد حافظت على علاقة معهما وربتهما، بحيث أنهما رغم كونهما ألمانيتين تستشيرانها في كل أمر، وتضحيان بكل أنواع التضحيات. إحدى زوجتي ابنها سوزان زبير تقول: كانت كحماة مثالا مضيئا للعطف والرحمة. كانت دائما شاكرة لما لديها. كانت تعامل زوجتي ابنها مثل بناتها، وكانت تقوم بإصلاحنا بحب عظيم وتدعو لنا دائما. الزوجة الثانية لابنها السيدة ماريا زبير تقول: عندما تزوجت
علمتني هي الطبخ وكيفية استضافة الضيوف، وعلمتني هذه الأشياء دون أي ضغط أو انتقاد، وساعدتني كثيرا أثناء دراستي. كنتها هذه درست الطب بعد زواجها، وتقول: ساندتني كثيرا في الأنشطة الجماعية أيضا، واعتنت بأطفالي، وكانت دائما تشجعني وترفع معنوياتي. عاملها الله تعالى بالمغفرة والرحمة، وجعل أولادها ورثة لدعواتها. آمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما كان